السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش الخوت ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم جبنا فيديو ديال نصائح ومستجدات. نصائح ومستجدات غادي تلقاوهم في البلاي ليست، ادخل غادي تلقى جميع الفيديوهات ديال النصائح ومستجدات. يعني ملي كنلقاو شي حاجه جديده او كنبغيو نعرفوا الناس بزاف على شي حاجه راه كندير هاد الفيديوهات هادو، غتلقاهم في البلاي ليست. الا كنتي اول مره كتفرج فيا مرحبا بك اخاي، ما عليك الا تدخل تابونا وتورك على زر الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد. المهم كاين عاوتاني كنلوح لي الفيديوهات ديالي في الباج ديالي فيسبوك اللي غادي تلقاوها. بالنسبه للناس الفيسبوكيين اللي ما كيقدروش يمشيو لليوتيوب كنلوح لهم حتى هما الفيديوهات ديالي في الباج ديال فيسبوك، وكاينه باج ديالي في انستغرام. مرحبا بكم تما، كنكون بزاف وكنجاوب جميع الناس في لي ميساج. مرحبا بكم، اي تساؤل في الدومين مرحبا بك، الا صيفط ميساج وان شاء الله غادي نجاوبك. ومرحبا بكم باش تكبر هاد العائله ان شاء الله. ونخليكم مع الفيديو ديال بركه من الدهنه. بركه من الدهنه فيها بزاف ما يتقال وفيه بزاف ما يتسمع. اغلبيه الناس ما عارفينش الدهنه والاضرار ديالها والمشاكل ديالها. ماشي غير دهنه اوجاع الشعر، ششوار، كاسكيطه، كيراتين، هادو بزاف كيديو الى اضرار الشعر بزاف، كيديو لتساقط الشعر. لان دابا ولينا كنلاحظوا بزاف ديال الشباب تولاو كيوقعوا في هاد القضيه ديال تساقط الشعر بزاف. يعني كتلقى دري صغار ولكن الشعر ديالو طايح يعني ولا تيطيح ليه ولا تيولي عنده فراغات قبل ما ندخلوا القضيه ديال الوراثيه، يعني شي حاجه وراثيه. المهم خليكم مع الفيديو ان شاء الله باش تفهموا مزيان الموضوع ديال بركه من الدهنه. بحكم التجربه ديالي في الدومين و10 سنين ديال الحلاقه و10 سنين مع الرياضه كما كتعرفوا و10 سنين مع الزغب، يعني كتشوف بزاف الحوايج وكتعلم بزاف الحوايج. يعني اللي عيانين بنادم تيستخدموا، اغلبيه الناس راه كانوا تيديروا لي جيل وكيلاحظوا واخا هو ما عندوش قضيه وراثيه، ولكن مع ذلك راه كيطيح على الشعر علاش بسبب هذا الجيل هذا، جيل الشعر او الدهنه. وهاد الدهنه عندنا بزاف في المغرب، عندنا انواع ديال الدهنه. ولكن في الاونه الاخيره يعني كاينين شي ناس ما بقاوش يستعملوا الدهنه، ولات كتبدل القضيه، ما بقاوش يستعملوا ولا كيستعملوا الششبار او بلا ما نجبدوا السميات ديال الدهنات. يعني كيوليو واحد الاستعمالات اخرى، مثلا الششوار، مثلا الترطيبه، مثلا كيراتين، مثلا بروتين. يعني هادو ولاو فيهم بزاف. نكملوا القضيه ديال الجيل، نشوفوا الاسباب ديالها. يعني علميا عاد ندوروا حنايا القضيه ديالي باش نقول لكم شنو كاين وشنو هو الحل. المهم عدم انسياق وراء اعلانات كاذبه والمنتجات البير سلم والشركات المجهوله الهويه، ولكن يجب استخدام نوع جيل مصرح، وذلك لتفادي الصهد والكزيمه والامراض الجلديه لفروه الراس والتي تؤدي الى اضرار بالشعر. فوالا، يعني هنايا كاينين شي دهنات اللي كنديروهم حنايا. مثلا كدير دهنه، مثلا تينوض الصباح هو كيفزك شعرو كيدير الدهنه، كتبقى ديك الدهنه كتغطي ليه على فروه الراس، كيولي الشعر واقف ما كيتزعزعش، تيولي مشكل. يعني الهواء ما تيوصلش ليه وحتى الماء ما تيوصلش ليه، اكسجين ما تيوصلش ليه، لان ديك الطبقه تغطات بهذاك الجيل ديال الشعر، تيغطي الشعر كامل. ومن هنا كيخرج لنا بزاف الحوايج اللي هي القشره او الحكه او الحبوب، وبزاف الحوايج اللي تيخرجوا لينا بسبب هاد الدهنه هذه. بعض المرات تساقط الشعر كيجينا حتى من النظام الغذائي، الماكله ديالنا، وحتى في يعني في حياتنا اليوميه. كما كنقول لكم مثلا بنادم يقدر يتعصب، يقدر يكون عليه الضغوطات، يكون بزاف الحوايج هادو اصلا تيأديو حتى هما لتساقط الشعر. يعني تساقط الشعر ماشي غير وراثي، ماشي زعما انت غير وراثي راه غادي يطيح لك الشعر. يعني اي واحد يعني كيعاني من هاد المشاكل. يعني اغلبيه الزغبه، اغلبيه كما كتسمعوا كتاكل من البروتين والحديد لهذا الشعر، هو تياكل من هاد الجوج بزاف. يعني مثلا بنادم ما تياكلش مزيان راه سي نورمال الشعر غادي يطيح ليه، واخا ماشي هو وراثي. وعاوتاني عندنا مثلا هذوك الشيميك، هذوك مساكن كتلقاهم الشعر ديالهم تيطيح، هذا هو السبب ديالو. وكما قلنا الاكتئاب وبزاف العوامل اللي تيخليو الشعر يطيح. يعني ماشي غير داكشي تيكون وراثي. يعني الا بغيتي تهنى من هذا المشكل ديال الجهل، يعني دير جيل وانت مهني مع راسك، شنو خاصك دير السجل، ولكن ما تخليش يقصح بزاف. او انا نعطيك نصيحه جديده، مثلا بنادم يعني ما يقدرش يستغنى عن الدهنه، هو ضروري خصو شعرو يتفيكسا عادي يخرج باش يكون هاني. فوالا درتي يا اخي الصباح يعني على الاقل ساعتين خصك تغسلو، يلا ما يمكنش
يعني ما يمكنش كدوز انت ساعتين تعاود تغسل الشعر. فوالا يعني شنو خاصك هنا دير؟ كاين اللي تيدير مثلا، كاينين اللي تيدير يعني اللي تيدير الدهنه تينوض الصباح مثلا تيدير الدهنه تيدوز بها النهار كامل، العشيه تيغسل راسو. هنا كتكون واحد قله الضرر قليله شويه، ما يكونش بحال بزاف، لان باش يكون الشعر واقف مثلا مفيكسي وكدوز فيه نهار كامل، ويعني باش كتجي في العشيه مثلا الا لاحظتوا كاينين شي دهنات تيخليو لك الغبره، يعني كيبقى داكشي بحال الابيض في الشعر. هذه اولا. ثاني حاجه كيمكن تينعس هكاك، ملي تينعس تيكون الزغبه واقفه بزاف، يعني كارمه كما كنقولوا. هو ملي تينعس الشعر شنو كدير؟ كتهرس، لان سي نورمال هي واقفه ضروري غادي تهرس. المهم داكشي تيخلي ليه بعض المرات فراغات في الشعر وبلا ما يحس. كاينين زيوت، كاينين مثلا عندنا حنا في المغرب عندنا زيت ارغان، عندنا عاوتاني مثلا زيت الزيتون. يعني اغلبيه اللي لاحظتوا بان العيالات بعض المرات تيطلقوا الشعر ديالهم بزيت الزيتون، يعني مزيان تيخلي الزغبه تسرح فيه بزاف. يعني كاينين بزاف ما غاديش نجبدهم لكم. المهم كاينين زيوت طبيعيه بزاف اللي كيستعملوها. الا لاحظتوا غنعاود عاوتاني نرجعوا، العيالات راه هما شعرهم طويل بزاف، يعني هما معرضين اكثر منا، ولكن بالنسبه للرجال حنايا كنقرعوا اكثر من العيالات. يعني واخا ما عندناش الشعر، ولكن بالنسبه يعني نسبه مئويه تيقول لك حنا تقريبا 80% ديال الرجال اللي تيقراعوا اكثر من العيالات. يعني العيالات يعني شعر علاش؟ لانهم تيتهلاو بزاف في الزغبه ديالهم، تيتهلاو فيها برودوي، ماشي برودويات ولكن بالزيوت والغسيل وبزاف الحوايج تيقادلهم، ماشي بحال الراجل. يعني اخي باش تهنا من هاد الجيل هادي كاينين بزاف ديال الطرق اللي زوينين اللي تقدر تستخدمهم. مثلا ما باش نعطيكم انا اشاره، ولكن غادي نوريكم. مثلا كاين هاد الدهنه هادي كابيليز، كلشي تعرفها كابيليز، واخا نديروها ايش فابور ما كاين ماشي مشكل. كابيليز فوالا شويه منها هي دهنيه، هذه اصلا كتستعمل في سميتو، كتستعمل الششوار. يعني ملي كيسال الششوار كنديروا ليه هذه كابيليز. هذه يمكن لك تستعملها، يعني تستعملها في الشعر ديالك، يعني تنوض الصباح تزيد يبقى الشعر مزيت ولكن ما فيكسيس، تقدر دوز به نهار كامل وبخير، وما غاديش داكشي ما غاديش يديك الاضرار ديال الشعر او تساقط الشعر. حاجه الششوار مثلا يعني بقاو الجبال تيطيح الشعر. مع الكاسكيطه بزاف يؤدي الى فراغات من هنايا كما كنشوف. يعني اغلبيه الناس اللي تلقاهم يعني مبليين بالكاسكيطه غتلقى البارتي هذه خاويه بزاف. شنو؟ لان علاش؟ حيت الكاسكيطه هي اللي كتخوي الشعر. دابا ندوزو القضيه ديال وراثي. يعني انسان باش يكون داكشي وراثي والزغب من تيطيح ليه وراثي، يعني هنا بلا ما يبقى يقول لك ندير الزيوت ولا ندير شي حاجه باش يكبر لي الشعر، ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي تخليك يكبر لك الشعر في ديك البلاصه ديال منطقه الصلع، من غير حاليا اللي كاين دابا هو زراعه الشعر. او كاينه حاجه اخرى. المهم هاد النصيحه نعطيها لكم. مثلا شي واحد تيعاني من الصلع، ولكن ماشي كامل الصلع، فيه انواع بزاف اللي غادي نوريكم الفيديو باش تعرفوا الصلع شحال فيه من نوع. نخليكم هذا الفيديو باش تعرفوا الصلع شحال فيه من نوع. المهم تفرجوا الفيديو ورجعوا تاني. هنا بتلاقي انه الرجل ممكن يعاني من الصلع باشكال مختلفه، فهم العلماء قرروا يعملوا لهم تصنيف، قسموا فيه درجات الصلع عند الرجال لحد 7 درجات، من الدرجه الاولى لحد الدرجه 7. لو تلاحظوا الدرجه الاولى مجرد تراجع بسيط في خط الشعر، الثانيه تراجع اكبر، الثالثه كمان مقدمه متراجعه، والثانيه A فيها متقدمه متراجعه وكمان الجنب وكمان في تاج صغير كده كراون. نمره 3 زياده، وهكذا 4 وهكذا. المرحله السابعه ما بيكونش فاضل فيها الا جزء صغير جدا من نهايه الشعر من ورا من تحت. الصلع فيه بزاف انواع. يعني كاينين الناس مثلا عنده الصلع يعني عنده الشعر شويه خفيف، كاينين تيوقع واحد المشكل ديالاش ديال انه تيخلي الشعر يكبر. هو اصلا ما خصوش يخلي الشعر ديالو يكبر بزاف باش ما يزيدش يتساقط ليه داك الشعر. مثلا عنده هو الشعر خفيف شويه من هنايا، ديما يحاول ينقص منه وما يخليهش يطول. حاول يستعمل زيوت طبيعيه مثلا، هذيك غير كتحافظ لك على دوك الزغيبات كما كنقولوا بالعربيه او بالمغربيه ديالنا، هذوك الزغيبات اللي بقاو لك في الشعر هما اللي كتحافظ عليهم باش ما يطيحوش. المهم خوت هذه هو النهايه ديال الفيديو ديالنا. ان شاء الله يكون الفيديو نفعكم، وما تنساوناش بالدعم ديالنا وتبعوا هاد النصائح بزاف وحاولوا تبارطاجيو مع الناس
اللي كتعرفوهم واللي تيعانيو من هذه المشاكل ديال الصلع، حاولوا تبارطاجيو معهم. وشكرا لكم وشكرا على المشاهده، وتهلاو ليا في روحكم، وبيس لكم كاملين. السلام عليكم.